السلام عليكم، معكم سمية ديزاينر. اليوم جيت لكم فيديو جديد ودرس جديد. والدرس ديالنا ديال اليوم غادي نشرحو الكالك. شنو هو الكالك؟ وقبل ما نبداو ان شاء الله الشرح ديالنا ديال الدرس، كيف العاده كيف كنقول لكم ما تنساوش تابوناو في لاشين وتبارطاجيو لا فيديو باش هكا يزيد الناس يستافدوا اكثر واكثر. المهم غنبداو ان شاء الله الشرح ديالنا. اول حاجه ملي كنبغيو نديرو الكالك، من غادي نبداو نمشيو للفونيتر، غادي نمشيو للكالك اللي هي F7. اما كتكليكي عليها من الكلافي ولا تجبدها من الفونيتر. فوالا، ها هو عطانا هاد الكالك. كيف كتشوفوا معايا عندي انا هاد اللوغو وهاد التكست. هاد اللوغو وهاد التكست هذا كيف كتشوفوا معايا هنا كيف كتشوفوا معايا في لو كالك عندنا واحد السهم. هاد السهم ملي كتكليكي عليه كيطلع ليا هنايا كيطلع هنايا اللوغو كل حاجه بوحدها. وقبل من يعني كيف كتشوفوا معايا هنا كيبانوا صغيورين، اول حاجه غنديرو غادي نكبروا هذوك لي كالك باش يبانوا لنا. كتمشي لهاد العلامه، هاد ثلاثه الشرطات ولا الاربعه الشريطات، كتمشيو لها، كتمشيو لاوبسيون دو بانو، كتطلع لكم هاد اوبسيون دو بانو كالك. صافي كتمشي للكرون، كدير اوكي. فوالا، كيعطي هكا كيبانوا شويه. انا بغيتهم كبر من هكايا باش يزيدوا يبانوا ليا اكثر. نفس الطريقه كنعاود كنمشي اوبسيون دو بانو، كنكليكي على اوتر. المهم نخليوها 90 بيكسل، نديرو اوكي. فوالا، كيبان لينا هنا مزيان، يعني كيبان لينا هنا اللوغو. فوالا، كيبان لينا هنا اللوغو وكيبان لينا التكست كلشي هنايا. فوالا، نجروها هكايا باش يبان لينا كلشي هنايا. تقدروا تجروها بحال هكا باش كيبان لكم هنايا اللوغو. كيف كتشوفوا معايا هنايا فاش ملي كنكليكي على هاد العين، كيف كتشوفوا معايا هنايا اون فوا كنسيليكسيوني كتحيد من هنايا، يعني ما بقاتش كتبان حيت انا كليكيت على حيدت هذيك الرؤيه، يعني ما بقاتش كتبان ليا في البلان طرافاي. اون فوا كنكليكي هنا كنكليكي على العين كترجع ليا هذه. الوغ هنايا كيف كتشوفوا معايا هنايا عندنا اللوغو. بالنسبه لهاد هاي كليكيت عليها هاي تحيدات. هنا شنو كيدير؟ يعني كيقسم ليا كل حاجه بوحدها، يعني هاد الازرق بوحدو، الخضر بوحدو، الاورانج بوحدو، الروج بوحدو. انا غنكليكي مثلا على هاد الفوند. فوالا، شي كيتحيدات. ولا سيليكسيونيتي هنايا شنو كيدير؟ اوتوماتيكمون كيعطي لا سيليكسيون. كتبان لك واحد العلامه هنايا زرقاء كتعطي هاد لا سيليكسيون. انا غنسيليكسيونيتي على هذا، ها هو كيعطيك هاد لا سيليكسيون. الا هبطت ثاني هنايا وركت على هذه كتعطيني هاد العلامه الزرقاء، كتسيليكسيوني على الفورم ولا على التكست اللي بغيتي نتا. بالنسبه حتى الحروف، يعني هنايا عندنا التكست حتى هويا كيف كتشوف. علاش هنايا داير جروبي جامعهم هنايا؟ حيت ديجا هذه بوحدها. انا غنجمع هذه بوحدها، ندير ديسوسي، غنجمع هذه بوحدها كونترول جي، وغنجمع هذه بوحدها كونترول جي. راه كتبان لكم جروب في هذا اللايف مكتوبه فيها جروب، وهاد جروب مكتوبه فيها جروب. هانتوما كتشوفوا ديك العلامه الزرقاء حيت مسيليكسيوني هنا. انا غنسيليكسيوني هنا. فوالا، شوفوا ديك العلامه الزرقاء فين مشات. الا تاني درنا هكا كتسيليكسيون، كتعطي اوتوماتيكمون اللوغو اللي عطيتيه سيليكسيون. فوالا، في نفس الشيء دابا هنايا بغينا مثلا انا نسيليكسيوني غير على هاد او. كنجي هنايا فين هي؟ ها هي هذه. كنكليكي على هاد السهم، غادي نمشي لحرف الاو، كنكليكي على هنا اوتوماتيكمون كيسيليكسيوني ليا على الحرف الاو. بغيت انا الحرف جي، كنجي هنا كنسيليكسيون، كيعطيني هاد العلامه الزرقاء اوتوماتيكمون كيسيليكسيوني ليا على الحرف جي. انا بغيت مثلا هاد اللوغو ما بغيتوش يتحرك، شنو كندير؟ هنا هو اللوغو، ها هو اللوغو ديالنا هو هذا بوحدو. كنكليكي هنا كيعطيني هاد
عاد سميتو كديفيغوي، يعطيك هاد العلامه ديال هاد العلامه ديال القفل، يعني ما كتبقاش تحرك لك. فوالا هانتو انا غنسيليكسيوني كلشي، يعني سيليكسيوني ليا غير تكست، اما اللوغو لا. هانتوما كتشوفوا معايا علاش، حيت انايا ديجا بلوكيتو من هنايا. كيف كنقول انا كنهضر معكم بالدارجه عادي، يعني باش كلشي يفهم، باش كلشي ما كاينش نهضر عادي، فهمتيني. بلوكي هذه ما عنديش مشكل، واخا بعض المرات غادي نلقى انتقادات من بعض لي زانفوغرافيست، ما عنديش مشكل، انا كنهضر عادي بكل عفويه، يعني باش نوصل المعلومه لاي واحد يفهم، كلشي يفهم، يعني بهذه الطريقه، ويعني طريقه بسيطه غادي نوصلها لكم ان شاء الله. وكنتمنى يعني نوصل لكم المعلومه، يعني كلشي يفهم يعني من هادشي كامل بغيت انا كلشي يفهم. فوالا كيف قلنا غادي بلوكينا هاد سميتو، انا نعاود نديبلوكي هاهي ما بقاتش كتحرك ليا. الا حيدتها هكا كتحيد ليا هاديك، ما كتبقاش تبان الرؤيه، حيت انا هاد العين حيدتها، يعني ما كتبقاش تبان ليا الرؤيه ديال اللوغو. الا كليكيت هنا انا عاودت رجعتها. فوالا هادشي اللي كاين في هاد الكالك، يعني كينفعك بزاف، يعني ملي كيكون عندك بزاف ديال لي فورم فيه بزاف ديال لي كولور، هو اوتوماتيكمون كيقسم لك هنا. بحال مثلا انا بغيت مثلا هاد الفورم، مثلا بغيت هاد الفورم، يعني انايا غنبقى نقلب عليها. شنو كندير؟ كنسيليكسيوني على هادي وكندير ريشيرش هنا على جمع ليا كلشي. غادي ندير ديسوسي، مثلا انا بغيت كندير غير هاد السيركل، وهنا غنبقى نقلب عليه ولا شي حاجه. شنو كندير؟ كنسيليكسيوني عليه وكنجي هنايا كندير ريشيرش، ها هو اوتوماتيكمون كيخرجوا ليا. شتي؟ بغيت مثلا انا حرف او، انا كنعطيكم هادشي الا كان بحال مثلا عندكم بزاف، يعني شي كونسيبسيون مشارجيه بزاف او عوض تبقاو تقلبوا على هنا، كتسيليكسيونيو على هادي وكديروا ريشيرش، هاي اوتوماتيكمون كتجبدها لكم، يعني هاد الكالك كيجبدها لكم. فوالا غادي نشرحو هنايا هادي عندك سوبريمي، مثلا ما بغيتش انا هادي كنسوبريميها، ها هي تمسحات ليا اوتوماتيكمون حتى من هنا. اون فوا كنت سيليكسيونيت عليها درت لا سوبريمي سوبريمات. هنايا هنا شنو كان هنايا كتبغي تكري شي كالك جديد، انا غنكريه اوتوماتيكمون كيتحط ليا هنايا. ولا بغيت انايا كيتكريا لك هنايا في الداخل، يعني الا بغيتي دير شي لوغو ولا شي حاجه تيتكريا لك هنايا. ولا بغيتي مثلا تكست تقدر تكتب تكست اوتوماتيكمون كيتكتب لك هنا، شتي؟ حيت ديجا نتا كرييتي الكالك وكتكتب التكست اللي بغيتي، ها هو اوتوماتيكمون عطاني انا هنايا. فوالا شتي، نقدر نكتب هنا في نفس الكالك اللي درتي نوفو كالك. بغيتي مثلا تعاود دير نوفو كالك كتعاود دير نوفو كالك وكدير مثلا شي فورم باردون، يعني خصني نسيليكسيوني عليه هنا كدير شي فورم، او اوتوماتيكمون تحط ليا هنايا. انا ندير شي فورم اخرى هيك كنوريكم كيفاش تخدموا. فوالا في نفس الكالك انا ما بغيتش مثلا بغيت مثلا شي كالك اخر تا هو ندير عاوتاني نديرو نوفو كالك، بغيت ندير فيه مثلا شي حاجه اخرى، نديرو مثلا فيه هاد البوليغون، نعطيو هاد. دائما كتسيليكسيونيو على النوفو كالك وكتعطيوه الفورم اللي بغيتو. فوالا ها هو طلع ليا انا هنا. وهنا تقدر دير يعني كيف قلت لكم، يعني ديروا التكست. اون فوا كديروا التكست اوتوماتيكمون ملي كتكون سيليكسيوني على هاد الكالك ولا هاد الكالك كيتكتب ديريكتومون، يعني ماشي الا ما بغيتيش زعما مثلا في نفس الكالك في هذا مثلا ديال اللوغو، مثلا ما بغيتي تكريي فوالا
بحال مثلا انا هاد اللوغو بالتكست بغيت انا نزيد شي فورم ولا شي حاجه، كتزيد الفورم. ما بغيتيش تدخلها معاهم، كتكري ان نوفو كالك وكتدير الفورم ديالك ولا التكست ولا اي حاجه بغيتي تخدم بها، كتخدم بها عادي جدا وكتخدم عادي. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للكالك. كيف شفتوا معايا، الا سيليكسيونيتي هنا كيسيليكسيونيك اوتوماتيكمون. درتي ليها بحال هكايا يعني ما كتبقاش تحرك اون فوا كتسيليكسيوني هذا الحرف مثلا. انا ديجا ندير ديسوسي، فوالا ما كيتحركش ليا داك الحرف الاو. علاش؟ انا حيت بلوكيتو باش كيف كتشوفوا معايا بلوكيتو. هادشي اللي كاين بالنسبه للكالك. هنايا بالنسبه لا كولور، الا بغيتو تبدلوا لا كولور ديال الكالك، هنا الا بغيتو تبدلوا لا كولور ديال مثلا هذا الخط كيف كيبان لكم الكالك جديد، يعني اون فوا كتكريو كالك جديد راه كيتبدل لا كولور. كيف كتشوفوا معايا هنا عطاني في الخضر، هنا في هذاك الزرق مغلوق، هنا في الغوج، وهنا لتحت يبقى نفس لا كولور اللي كان ديجا. انا ديجا عندي في هذا اللوغو كامل بقى نفس هاد لا كولور. انت بغيتي تشونجي هاد لا كولور، مثلا انت دير شي تكست بغيتي باش تبقى عاقل عليه، كتجي هنايا كدير دوبل كليك، كتكليكي مثلا نحيدو منديروش الخضر ديجا عندنا، نديرو هاد لا كولور، كنديرو اوكي، نديرو اوكي، ها هو اوتوماتيكمون كيتبدل لينا. باش تبقى عاقل عليه مثلا التكست ولا شي حاجه، المهم كتبغي تشونجي لا كولور باش نفس الطريقه. هنايا كديرو دوبل كليك، كديرو دوبل كليك، كتجيو هنا مثلا بغيتوش ديرو هداك لا كولور، نديرو هذا اوكي اوكي، ها هو اوتوماتيكمون كيتغير داك لا كولور ديال هاد الكالك. فوالا هادشي اللي كاين هنا. ملي كديروا كونترول، بحال مثلا انايا غادي ندير كونترول جي، اوتوماتيكمون راه كتبان لكم مكتوبه جروب. فين هي؟ هاهي اوتوماتيكمون كتكون مكتوبه جروب، حيت انا ديجا درت ليها كونترول جي، درت ليها جروب بي. نفس الشيء اللايف، انا غنجمع اللايف مع جروب، غنجمع اللايف مع جروب. باش ندير كونترول جي. الا مشينا هنايا، مشينا لغوشيرش، فوالا هاهي لايف و جروب، هما جروب ديجا دايرين جروب. هاهي ديك العلامه الزرقاء علاش كتبان؟ حيت مسيليكسيوني هنايا، ديجا مسيليكسيوني هنا. كيبقاو يتسيليكسيون ملي كتكون حيت ديجا جروبي، كيبقى كاع دوك الحروف كاملين اللي كتشوفوا معايا هنايا هما كاملين، حيت كاملين مسيليكسيوني كاملين. هاد اللوغو كيف كتشوفوا معايا ما كاينش هذيك العلامه الزرقاء اللي كتكون هنايا، ما كايناش هنا. حيت علاش؟ كتشوفوها ما مسيليكسيونيش. انا غنسيليكسيوني عليها، هانتوما غتشوفوا ديك العلامه الزرقاء، هاهي العلامه الزرقاء فهادو كاملين كيف كتشوفوا معايا هنايا. فوالا هادشي اللي كاين في هادشي ديال الكالك، غينفعكم بزاف في الخدمه. بقى واحد النقطه اخرى. هنا مثلا بغيت انايا هاد الفورم، ندير دي سوسي، وبغيت انا هاد الفورم بغيتها تجي اون بروميير بلان. بغيتها تجي اون بروميير بلان. اول حاجه كيفاش كنديرو؟ كنسيليكسيوني عليها بعدا، كنجيو هنا لغوشيرش، وهي كتطلع لي هنايا هي هادي. اشنو كنديرو؟ بغيت انا نديرها فوق هاد سميتو، كنجي هنا كنهزها وكنديرها فوق هاد اون افون، يعني اون بروميير بلان. كاينه هاد الطريقه، يعني كتهزها وكيف كتشوفوا معايا كيف درت انا الطريقه الاولى. وكاينه الطريقه الثانيه، كتكليكي على بوطون دروا يعني في لا سوغي، كديروا ديسبوزيسيون بروميير بلان، ديسبوزيسيون بروميير بلان، ولا درنا ديسبوزيسيون لاريير بلان غترجع لتحت كيف كتشوفوا معايا. انا بغيتها فوق ديسبوزيسيون بروميير بلان. كاينه هاد الطريقه وكاينه الطريقه اللي وريتكم هنا. كتجيو الكالك
انا كنفضل انني كنخدم بهاد الطريقه، يعني كندير بوطون دروا ديسبوزيسيون بروميير بلان، يعني بلا ما نجي هنايا نسيليكسيوني على هادي وندير ريشيرش يعني كتجي هادي وكتهزها باش كتجي اون اريير بلان، ولا كتجي ديسبوزيسيون. انا غنهبط فين هي، فوالا غنجيبها هنا، هاهي. اون فوا كتسيليكسيوني كتجليسي بلا سوري كتهبط لك لتحت. كاينه هاد الطريقه، والطريقه الثانيه اللي وريتكم كدير ديسبوزيسيون بروميير بلان. فوالا هادشي اللي كاين في الدرس ديالنا اليوم، يعني هذا هو لو كالك. وهذه الا بغيتو صافي ملي كتساليو من الخدمه مثلا كتجيو عاوتاني كديرو اوبسيون دو بانو، كديرو مويان اوكي. فوالا كتبقى لكم بحال هكايا. فوالا هادشي اللي كاين. هنا ملي كتساليو الخدمه تقدروا تجمعوا هادو بحال هكايا. هادو من الاحسن سيبريميهم اللي درنا قبيله كرينا الكالك، كتسيبريمي تجي هنايا عاوتاني تسيبريمي. هذا هو الكالك ديالنا. اون فوا كتكليكي على هذيك على لافيشاج ديال، كتكليكي على هذا العين كيمشي لينا كلشي، كتكليكي عاوتاني كترجع لينا. فوالا كتسيليكسيوني تاني هنايا، اما كديري لا سيليكسيون هكايا كتبان لك هاد العلامه الزرقاء، ولا كتكليكي نتا على هذه وكتعطيك هذيك لا سيليكسيون. ولا ملي بغيتي تبلوكيها كتوريك على هذه اوتوماتيكمون مكتبقاش تحرك، كتبلوكا لك كلشي كيتبلوكا، مكيبقاش يتحرك لينا اللوغو. صافي كترجع بحال هكا. كيف قلت لكم كتبداو من هنا من فونيتر، كتشوف فونيتر كالك هيا ولا اف 7. صافي دائما كتكليكيو على هذه باش كتعطيكم، يعني كتعطيكم دائما هذه كتجرب بحال هكا باش يبان لكم. كتعطيكم الكالك يعني التكست، يعني كل حرف بوحدو، ولوغو كل لون بوحدو، كل سيركل بوحدو. يعني كتعطيكم كل حاجه بحال مثلا بغيت انا هذه تبان ليا كتكليكي عليها، ما بغيتيش هذه تبان ليا كتكليكي عليها. عشان ما بغيتش انا هذه تبان ليا كتكليكي عليها، بغيت هذه تبان ليا. هذه بغيت نبلوكيها كنكليكي على هذه، ها هي بلوكيتها بقات كتحرك. عاوتاني بغيت شي لوغو نسيليكسيوني على مثلا هذا الحرف لايف، كنسيليكسيوني عليه، كنسيليكسيوني على او. ولا بغيتو تجبدو مثلا لايف كيف قلت لكم، مثلا لايف بوحدها كديرو كونترول جي اوتوماتيكمون كتعطيكم هنايا جروب، راهي مكتوبه جروب. ثاني عاوتاني كديرو سيليكسيون ديال الجروب كديرو كونترول جي اوتوماتيكمون هي كتعطينا هنا جروب. عاوتاني اللوغو حتى هو كديرو كونترول جي كتعطيك جروب. ها شي كل وحده تجمعت ليا. يعني ملي كنجي هنايا مثلا انايا اللوغو غنحيدو سيليكسيون، مثلا انا بغيت اللوغو بوحدو نسيليكسيوني، ما بغيتش اللوغو يبان مثلا كتجي هنايا كتحيد هذيك ما كيبقاش يبان لك اللوغو هنايا. يعني كل لوغو بوحدو، التكست ديال لايف بوحدو، التكست ديال الكلمه ديال الجروب حتى هي كتبقى بوحدها، يعني كل حاجه بوحدها. هذه هي الطريقه، يعني باش بغيتي تبلوكيهم كتبلوكيهم بحال هكا. مثلا انا بلوكيت غير التكست، يعني بقى لي اللوغو، واللي بقى لي انا التكست شتي ما بقاش كيتحرك، ديجا بلوكيتو. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لي كالك. يعني ان شاء الله غادي ينفعكم حتى هو في الخدمه. يعني كيف قلت لكم ملي كتكون عندكم شي كونسيبسيون يعني فيها بزاف ديال لي لوغو تكست ولا شي حاجه، كتمشيو للكالك هي كتعطيكم كل حاجه بوحدها. يعني تقدروا تشونجو لي كولور، بحال مثلا لوغو كتجيو هنايا بحال مثلا انا هادي بغيت نشونجي لها لا كولور، كنجي هنايا كنجي هنا ها هي كتعطيك هاد العلامه، كتسيليكسيوني على هي، كدير شيفت كتسيليكسيوني حتى هادي بوحدها وهادي بوحدها. ضروري خاصها تكون ديجا مسيليكسيونيه. فوالا وكتجي هنا وكتشونجي لها لا كولور.
تجي بحال هكا. بحال مثلا هادي انا بغيت نشونجي لها حيت هنا ديجا مغروبين. اشنو كدير؟ بغيت انا مثلا نشونجي هاد لا كولور، كنجي هنايا اما حيت كيبان لك هنايا عندنا هاد فوالا هي هادي. كتجي هنايا اول حاجه كتسيليكسيوني هادي اللي شتا غتبرزني كنبلوكيها. سيليكسيوني غير على هادي ولا هادي. ضروري كديروا كتكليكيو على هاد باش تبان لكم ديك العلامه الزرقاء ضروري. فوالا كتجيو هنا كتشونجي لا كولور. فوالا بحال هذه الطريقه. يعني مثلا انا بغيت عاوتاني بالنسبه للتكست نجيو التكست مثلا التكست كله انا ما بغيت مثلا هاد اللايف غير هاد اللايف بوحدها ها هي ديجا هنايا. غنسيليكسيوني عليها وغنبدل لها لا كولور. جينا نعطيو شي لا كولور مفتوح باش تبان لينا وهاد ديغرادي. فوالا انا بدلت لها لا كولور. عاوتاني نفس الطريقه بالنسبه للجروب كنجي هنا نسيليكسيوني على هادي جروب وكنجي هنا وكنبدل لها لا كولور. فوالا وكتعطينا هاد الشكل. المهم كتبقاو تخدموا بهاد سميتو يعني اوتوماتيكمون كيعطيوكم كل حاجه بوحدها. بغيتو ديروا جروبي، بغيتو تبلوكيها، بغيتو تبدل لها لا كولور، عندكم يعني اختيار اللي بغيتو نتوما شنو بغيتو كيفاش تخدموا بها. وهذه عندكم هكا كتهبطوها بحال هكا كتخدموا بها كيما بغيتو. كيف قلت لكم بغيتو تكبروهم راه كتمشيو لهاد هنايا كديروا اوبسيون دو بانو وكتشونجيو لا طاي ديال لي كالك. فوالا هادشي اللي كاين في الدرس ديال اليوم ديال الكالك. يعني كنتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس ديال اليوم. وما تنساوش اي تساؤل خليه في الكومنتير. ومرحبا بكم عندي في القناه ديالي. وكنتمنى القناه ديالي يعني تفيدكم يعني ماشي يعني أنا المهم عندي هو انكم تستافدوا. يعني كل مره انا كل فيديو كنحاول ما نطولوش ونحاول نبسط. يعني نعطي شي حاجه نفيد بها الناس وكنبسط والشرح يكون خفيف بحال هذاك باش كلشي يفهم. وما تنساوش تشاركوا في القناه وهكا كتزيدوا تدعموني اكثر واكثر باش نزيد نحط لكم لي فيديو. يعني كندير كل ما في ديال اليوم وتكونوا استفدتوا منه بزاف. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.